لحقتني طلبية نحلوها كيف كيف. شوفوا هاد الطلبيه ماشي تاعي، تاع خاوتي. دوك لحقت، mais انا على بالي تعرفوني، الحاجة اللي تلحق يعني colis ولا هكا طلبية ما كاش كيفاش ما نحلهاش، لازم نحلها ونشوف واش كاين. المهم نبارطاجي معاكم واش شراو. شوفوا شراو هاد ال casque في الاعلان، يعني كي بعتوه لهم في الانترنت مكتوب جورجي شباب، mais finalement كي الحق جاي غير نايلون وما عجبنيش، fragile vraiment grave. même هاد اللامبا جا مكتوب لامبا كبيرة وتضوي، mais finalement صغيرة. هذا هو اللي يحب يفهم، خاوتي يحبوا يفهموا بزاف، طاحوا على راسهم. المهم même كومونداو هاد les câbles تاع ال chargeur، كومونداو الدنيا ما نعرف علاه، تقول شي حيضو دزاير.